السلام عليكم اخوان، بخير لاباس. غادي نشارك معكم واحد الفيديو مهم جدا، مهم، هاد القضية مهمه. هانتوما غنوريكم هاد الباب هذا. donc دابا راني صايبتو، انا غادي نوريكم العملية كيفاش تمت. هاد الباب هذا كان الناس سدوا الباب وبقاو السوارت من الداخل، وفي هذه الحالة حيت ما كاينش ال poignée هنايا، هذا راه condamné، ما كاينش ال poignée، كيكون صعيب باش تعاود تركب الساروت من هنا وتحل، ما يمكنش لك، واخا يكونوا عندك كاع الساروت هنا ما يمكنش ليك. donc المهم تبع الفيديو، انا غادي نشارك معاك الطريقه، هي ساهله بسيطة، شوية ديال الذكاء باش تفك هذا المشكل هذا. ما تنساش معاك j'aime، شاركنا معكم شي حاجة اللي هي مهمة. يقدر اي واحد، من خرجتي غير انت وجارتك مثلا كتهضروا هنا حدا الباب، البرد يدفع لك الباب يتسد، بقيتي واحله على برا، هذه ابسط شيء. مثلا الدري ولدك الصغير عاوتاني تيخرجتي هو سد عليك وهو ما غيعرفش يحل، هذا عاوتاني مشكل. donc انا غادي نشارك معاك الطريقة كيفاش غتفكي هاد القضية ديال هاد الباب هذا. هاد الباب اللهم بارك انا اللي مصايبو عليه دابا واحد 3 سنين تبارك الله، باب باقي impeccable. نوريه لكم، ها هو باقي تبارك الله ناضي. تبع، ما تنساش معاك j'aime، اشتراك وال partage للناس باش يستافدوا من هاد المعلومات. السلام. واحد السيد نسى الباب ديالو داخل، نسى الساروت، وهاد الوليد ديال هاد القفل ما عندوش ال poignée ديالنا، ملي كان الساروت لداخل مشكلة. بزاف المحاولات، درت بزاف المحاولات، وفي الاخر واحد اللعيبة تصدق مزيانه، قرعه ديال الموناض شدها اختي هنا. ها هو تحل بافي مشكلة مشكلة. دابا المشكل في هاد القفولة هادو، الا كان عندك الساروت هنا ما تيبقاش يتحكم الساروت اللي لداخل. donc ردوا البال، الله يرحم لكم الوالدين على هاد القضية هادي، راه دابا راه مشكلة هادي، راه جوج المرات وهي كتوقع لينا في هاد البلاصة. مول الدار كينسى الساروت هنايا جوج المرات. alors انا هذا مبقاوش تخليو فيه الساروت، انا غادي نوريكم دابا، غادي نبدل هاد ال canon هذا، غندير واحد ال canon اخر. المهم هاد ال canon غادي نحيدو، غندير canon اخر. ديروا ال canon بحال هذا احسن ليكم والله. ها مشكلة canon بحال هذا من الداخل تكون عنده هادي، ومن برا تقدر دير الساروت، حيت الا كانوا السوارت بجوج من الداخل راه ما يتحلش لك الباب. كاين canon اللي يمكن الا كان فيه الساروت لداخل ولا برا ممكن تتحكم في كل جهة، ما كاينش مشكل، ولكن ال canon غالي، كيدير تقريبا شي 400 ولا 450 درهم كاين. donc هذا شوية رخيص عليه ومزيان. المهم نصيحة، اسمع اش كنقول لك، نصيحة، عندك الباب بحال هاد الشكل ما عندكش ال poignée لداخل، دير هذا، واخا تقول لي ما وقعش لك مشكل دير هذا احسن لك. انا كنقول لك جوج مرات كتوقع لينا هاد المشكلة، دابا زعما تكرفصت معاه دابا باش خممت في هاد الفكرة هادي، كان جاني. صراحة كان جاني الجوع كاع وخليت هادشي، مشيت ريحت مع راساتي، تغديت ليا، شربنا واحد القهيوه، رجعنا شوية الدماغ وعاد رجعت ليه عاوتاني باش ما نطولوش بزاف، باش بلا ما نطول معاكم. الفكرة هي هذه: الا عندك اقفل داير بحال ما هكا، ال poignée عندك لداخل وبرا ما عندكش ال poignée، فهمتي؟ كتحكمها بالساروت، وعندك ال canot بحال ما هذا فيه سوارت من جوج جوايه، بدلو نصيحة ليا، بدلو نصيحة من عندي، بدلو. سير خد canot بحال ما هذا فيه condamnation من الداخل وهني راسك. لان علاش؟ ملي تيكون عندك، الا نسيتي الساروت هنا وسديتي الباب، راه واخا يكون عندك ساروت اخر من برا ما تحلوش وتولي خاصك تفرقع ولا شوف راه مشكله. المهم باش ما نطولش عليكم، الفكرة هي هذه، ساهله ماهله، هادشي اللي كاين بلا ما نطولو. دابا راه غادي نبدلها، مسالة ساهله، غادي نبدلو ال canot صافي، هادشي اللي كاين. الباب راه بقى مزيان، ما خسر لا باب لا حتى شي حاجه، الحمد لله. هذا ما كان. شوف هاد القفل هذا كيدير، شوف شتي ما خدامش هاد القفل، راه حلينا الباب. ها شوف هادي هنايا كيدور معاها، هنا كيدور، ولكن الا شدينا هادي حيت راه ركبتو ما بغاش يحل ليا، هادي كتلاشي. donc هاد القفله ما خدامش هاد ال canot. المهم اخوان، العملية ديالنا تمت بنجاح، صافي. حنا هاد ال canot راني بدلتو، مشيت جبت canot اخر، ها هو، ها هو. شوف هذا كيدور هو سير. نزيد شكون عاوتاني هنا تتحكم فيها عاوتاني. ها المشكلة فين؟ هادي دابا كتحكم فيها بهاد ال poignée من الداخل، ولكن برا ضروري خاصك الساروت باش تحل. الا كان ساروت هنا وجيتي بغيتي دير ساروت هنا، في اغلبية الكانوات لا، ما يمكنش لك، صافي خاص ساروت واحد يتحيد. donc ديروا هاد القضيه، ورغم ذلك راه واخا هاد القضية راه نفرضوا مثلا وتسد عليك الباب وما عندكش الساروت كاع، خليتي الساروت انت لداخل ما عندك حتى شي ساروت، راه هاد العملية اللي وريتكم في الفيديو هي اللي غتفكك. هذا ما كان. المهم ما تنساش معاك j'aime، partage، الاشتراك الا ما كنتيش مشترك، وهذا ما كان. السلام عليكم، تحياتي.